मोहम्मद कायम फरमान, इत्तेफाक व इत्तेहाद कायम फरमान, झगड़ों में बराबरी हनाहन के खत्म फरमान, इखलास से दौलत नसीब फरमान, दुनिया दौलत फतवा की रियाकरी के माफ फरमान, इजाफत वाला काम के पूरा आलम में जिंदा फरमान, पूरा उम्मत के इजाफत वाला कदम में मुस्तले फरमान, काम के हिफाजत फरमान, काम करने वाला के हिफाजत फरमान, काम समस्त मराकज के हिफाजत फरमान, इन्हीं समस्त काज जाए से जो आपने राजी हो उससे अल्लाह सब कुछ के हिफाजत फरमान, रही दाई शामिल हाथ फरमान, हर शरीर शरारत के हिफाजत फरमान, हर फिक्र फितन के हिफाजत फरमान, हर फितन के हिफाजत फरमान, हर किस्म रुकावट और बदल के अंदर दूर फरमान, कुदरत के दूर फरमान, कुदरत के दूर फरमान, कुदरत के दूर फरमान, जिन्हें काम कर रास्ता आपने समाप्त कर दे, मदद को दूर कर दे, हर किस्म शरारत शरीर शरारत के हिफाजत फरमान, हर किस्म फितन के हिफाजत फरमान, आखिर दरबार के बुलंद फरमान, बादल दरबार के नीचे फरमान, बादल स्कीम के तेल फरमान, बादल स्कीम के बादल दिल से बर्बाद फरमान, आपके सब रास्ते के खुले दे, आप बोला ने मदद फरमान, कहीं दाई शामिल हाथ फरमान, कदम कदम में नसूर फरमान, सहूलत रिज़्क़ में मामला फरमान, फजल सर में मामला फरमान, आप आफियत में मामला फरमान, आप आफियत में मामला फरमान, जरा इस्तेमाल जन्नो मेहनत करते সকল ক্ষেত্রে বদলা নসিব ফরমান, আমরা আমার কায়েম ফরমান, যারা আমাদের কাছে দেওয়ার জন্য বলতে লিখতে আশা করছে তাদের সমস্ত জায়েজ হাজারকে পুরা ফরমান, হাজার পরেশানিকে দূর ফরমান, बीमार থেকে সেবায় কামলা আজর নসিব ফরমান, যারা ফরজে আছে তাদের গায়ে থেকে ফরজে তুরত পয়দা ফরমান, না হক মুকদ্দমায় আছে তাদের খালাসি নসিব ফরমান, बेऔलाद के लिए औलाद नसीब फरमान, बेरोजगार के हालात रोजगार नसीब फरमान, बेऔलाद के लिए औलाद नसीब फरमान, बेशादी सूरत में मेरे शादी इंतजाम फरमान, हमारे वाक़िया अपना मेहरबानी जरा कबूल फरमान, सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलामीन। भाई सबाई একটু বসেন, تبارك يا ذا الجلال والإكرام، اللهم آمين. تبارك يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد، اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد، اللهم أنت أحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من منع وأجمل من سئل وأوصل من أعطى وأوصل من أعطى، اللهم أنت الحق لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك، كل شيء خالق إلا وجهك، كل شيء خالق إلا وجهك، لم تطاع إلا بيدك ولم توصى إلا بعلمك، تبارك وتعالى وتوصى فتغفر وتوصى فتغفر، يا أرحم الراحمين. وآخره قلت بين النفوس فأخذت بالنواصي، قلت بين النفوس فأخذت بالنواصي، فأخذت بالنواصي، كتبت الآثار ونسخت الآجال، والقلوب لك مخفية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، الحمد حمدك والعبد عبدك وأنت الله الغفور الرحيم.
وأنت الله الرؤوف الرحيم يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون الإسلام الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة جزا الله عنا محمدا بما فعل ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اغفناهم بما شئت اللهم اغفناهم بما شئت ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا وآتنا ما بعثنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور نفوسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعوضة وذنب وخطيئة ربنا اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم إننا ضعفاء فغم في رضاك ذوقنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا اللهم اشرح صدورنا للإسلام
اللهم اشرح صدورنا للإسلام اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم انا نواصينا وجوارحنا بيدك لا تملكنا منها شيئا فاذا فعلت ذلك بنا فكن انت ولينا فكن انت ولينا فكن انت ولينا واهدنا الى صراط السبيل اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن سهلا اذا شئت لا اله الا الله الحي الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل إثم والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين ولا حكما إلا قضيته ولا كربا إلا نفسته ولا مرضا إلا شفيته وعافيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير ونسألك اليسر والمعافاة ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليمين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأبصارنا وأسماعنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم لا تجعل مصيبتنا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار